Bonjour tout le monde, ravi de vous rencontrer dans cette nouvelle vidéo d'aujourd'hui. اليوم غنتعرفوا على ليبيبيغاسي أول مجموعة في لي زونجيوسبيرم اللي فيها لي بزار اللي كيتسموا باللغة العربية ولا الجوج يعني اللي كنقولوا حنا باللغة ديالنا. دونك لمعرفة أكثر هاد المجموعة دي خليكم معنا. بعدما تعرفنا على مقدمة شابتر واحد les ptéridophytes, les spermaphites, les gymnospermes. Aujourd'hui nous allons attaquer les angiospermes. لي زونجيوسبيرم كي تعرفوا مجموعه من لي فامي فيهم بزاف ديال لي فامي. نحاول نتعرفوا كل واحد انا نديروا ليه واحد بتيت فيديو باش نتعرفوا على التفاصيل ديالها اكثر. واليوم غادي نتعرفوا على لي بيبيغاسي اللي كينتميو لي باليودوكتيليدون اللي فيهم ثلاثه يعني هاد لي فامي كلها موزعه على ثلاثه مجموعات: الباليودوكتيليدون والمونوكوتيليدون واللودوكتيليدون. هذه اقل يعني اقل تعقيدا، وهذه تطور متطوره نوعا ما، وهذه اكثر تطور ولا اكثر تعقيدا. دونك هذا هو منحى التطور ديالهم. دونك على اين لي بيبيراسي هما كينتاو لي باليو ايرب، واحد ليان اوريجينير ديند ابي ريش اون اميد، فيهم الاميدات بزاف، دونون لا سافور بيكونت كما كتعرفوا. دو لي بيس لا بلوز يوتيليزو دون لو موند، من التوابل الاكثر استعمالا في العالم هو هذا ديال لي بزار. هذا كيتسمى البوافون فرونسي لابزار باللغه العربيه، و بيبي نيغريم يعني الاسم العلمي ديالها. قبل ما ننتقلوا نشوفوا لي بيبيراسي غنشوفوا بعدا لي باليودوكتيليدون، غنشوفوا المعلومات ديالها كيلكو انفورماسيون. يعني هاد لو شيما هادي تقريبا هاد الطابلو درنا يكونوا فيه لي فامي، وهذا غنشوفوا لانفورماسيون جينيرال ديالو، معلومات عامه، ولا غنشوفوا لاباغي فيجيتاتيف ولا فلور. ومن بعد في الاخر غادي نعطيو كيلكو زيكزامبل لشاك فامي هنايا. دونك هاد لو جروب ديال باليودوكتيليدون واحد لو جروب بريميتيف بدائي، فيه تقريبا شي 9000 اسبيس، représentée par une trentaine de familles، فيه تقريبا شي 30 familles. présence يعني دو trachyides ولا trachyides. Les trachyides ce sont des conduites permettant le transport de la sève. هما ديك لي conduites اللي كيمر منهم هذاك لا سيف ولا داك اش كيتسمى باللغة العربية النساغ ولا شنو هذا. دونك أهم ما يميزها أن عندها هاد الأوعية هادي. دونك لا مورفولوجي ديال لي باليودوكتيليدون، لاباري فيجيتاتيف ديالها فيها لا مورفولوجي جينيرال، فيها لي فوي، لي غامون، لي بورجون، لي غاسين. ها هي لي غاسين، لي بورجون اكسيتيرا. دونك هذا هي لاباراي فيجيتاتيف. فيها تقريبا اربوري يعني كتكون على شكل اشجار. لو فوي ديالها سون دي فوي سامبل. لا فلور ديالها غادي نبداو يعني قبل ما نشرحوا لا فلور غادي نبداو بالشرح ديال هذا الطابلو هذا، ولا بالضبط هاد لي فيرتيسيل. هذا كتفيه هما لي كات فيرتيسيل، اللي كيتسمى لو كاليس والكورول ولوندروسي والجينيسي. هادو هما لي كات فيرتيسيل. هاد الكاليس والكورول كيجمعهم لا بيريونت، و لا باراي ريبرودكتور كتجمع لينا لوندروسي والجينيسي. دونك الفلور غالبا كتكون سوفون دو غروندو تاي. الامثله ديالها مانغوليا، نينوفار كتنتمي للنيمفياسي. بيس فلورال ديسبوزي اون إليس سبيرالي، يعني بيس فلورال ديالها كتكون على شكل إليس، على هذا الشكل هذا، تكون على هذا الشكل هو سبيرال. لي سبيرال الكاليس هما لي سيبال اللي كيكونوا لتحت هنا. هادو هما لي سيبال، اللي كيكونوا لتحت. دونك لي سيبال بوف اتر بيتالواد. لي بيتالواد هما يعني كيكونوا هاد لي سيبال كيكونوا على شكل هاد لي بيتالواد، ملي ما كيكونوش عندنا هاد لي بيتال، هاد لي سيبال كيكونوا كبار وكيشبهوا لينا لي بيتال. سي بور سا كنقولوا لي بيتالواد. لي بيتال هما هادو ولي سيبال هما هادو ديال لا فلور. ثم عندنا الكورول، با اونكور دو ديفيرونسياسيون دي بيتال، حيت مازال هذا جروب بريميتيف، مازال ما
طوروش عندنا البيتال، مازال ما كاينينش عندنا لي بيتال، عندنا غير لي سيبال على شكل بيتال، كنقولوا لهم لي بيتالوات كما قلنا سابقا. بالنسبه لاباريو برودكتور ديالها، لو ريسيبتاكل فلورال الونجي، هذا هو الريسيبتاكل فلورال كيكون الونجي بحال هكا، كيكون الونجي. وهاد لا ديسبوزيسيون إليكوات دي بيس فلورال في que l'on observe souvent des termes de passage entre sépales et étamines. والانفلوريسونس هذا راه متعطاناش هنا، ولا فورميل فلورال كيكون على شكل لو مود تريمير. La cyclisation de fleurs se fait sur le mode trémé، يعني بحال اكزومبل دي كانوليي القرفه تقريبا فيها 3 سي بور سا كنقولوا ليه تريمير. دونك شفنا الباليو دو كوتيليدون، راه ماشي بالضروره نشوفوا كاع هاد لي زانفورماسيون، كتكون بعض الخطرات لانفورماسيون ما عندكش في الكور، بحال هاد الانفلوريسونس هذا ولا هذا ما كيكونش كلهم. المهم هادو غير لي كاركتير المعايير اللي كيتعتمد عليها في لا ديسكريبسيون ديال لي فامي ولا لي جروب. دونك لي باليو ايرب نمشيو للمجموعه اللي تحت الكلاس ديال الباليو دو كوتيليدون. كاينه لي باليو ايرب. الباليو ايرب هو واحد البلونت سوفون ايرباسي، كتكون على شكل عشب اكواتيك او تيرستر. النيرفاسيون ديالها كيكون سوفون باراليل، بحال كما كتشوفوا في هذا النموذج السي كيكون باراليل بحال هكا. هذا هو لا نيرفاسيون. لا نيرفاسيون هما هاد الخطوط هادو. بيتال نون ديفيرونسي راه ديجا قلنا هنا، بيتال مازال ما بانش هنا، عندنا غير السيبال على شكل بيتال واد يعني. وعندنا 5 ديال لي زوردر و 10 فامي و 36 جونغ اي 2600 اسبيس. البيبيراسي نمشيو دابا ندخلو لي بيبيراسي. لي بيبيراسي هي سون دي بلانت دوريجين شود riche en essence et en raisin. Essence c'est واحد liquide complexe odorant insoluble dans l'eau mais soluble dans l'huile، يعني لا يذوب في الماء ولكن كيذوب مثلا في الزيوت اكسيتيرا. وفيهم الغيزان. البروبريتي ديالها اروماتيك اي ستيمولونت، لان كنقولوا النكهه كتعطي النكهه وكتعطي داك اللوغو البيكونت. تعرفوا لي بزاف كي دايرين. فيها 8 ديال لي جونغ و 2000 زيسبيس. دونك نمشيو نشوفوا لاباري فيجيتاتيف ديال لي بيبيراسي. هما لا مورفولوجي جينيرال ديالها على شكل ايرب، دونك كيكون على شكل عشب ولا على شكل اشجار ولا على شكل ليان، كيكون بحال هكا مثلا. هذا هو الليان. فوي ايزولي، لا فوي ديالها اوراق ديالها كتكون معزوله ايزولي. اونتيير اكس ستيبولي. اكس ستيبولي سافو دير انها ما عندهاش هاد الستيبول. هذا هو ستيبول. واحد اللعيبه كتكون هنا صغيره، هذه هي ستيبول. هادو ما عندهمش. دونك لا فوي ديالها كتكون ايزولي كما قلنا. لي غامون اكسيتيرا هادشي كامل ما عندناش فيهم معلومات. غنمشيو ننتقلو نشوفو لا فلور ديال هاد لي بيبيراسي كي دايرين. الفلور هي تريمير، فيها 3 ديال السيبال، 3 راكم عارفوا هذا، 3 ديال لي تامين و 3 ديال لي كاربيل. ابيريونتي سيكليك هيرمافروديت اون جينيرال. تكون هيرمافروديت يعني فيها جونس، فيها لو سكس فيميل و لو سكس مال. اون جينيرال لي فلور acclamidés peuvent devenir un succès, parfois une à 10 cétamines libres au mondalif, parfois soudées ou gynécées. دونك هاد الفلور هذا كتكون على هاد الشكل ديال اكلاميد ولا اشلاميد، يعني ها هما الانواع اللي كاينين. هذا اشلاميد يعني هذا لاصقين هنا، دونك هذا هو اشلاميد. كيكونوا اما ليبر ولا كيكونوا مونداليف، سيتادير سودي او جينيسي، يعني كيكونوا لاصقين في الجينيسي. هذه هي الجينيسي. مونداليف انفيسو ديتامين سودي اونسومبل اندروسي مونداليف، ملي كيكونوا لي زيتامين سودي اونسومبل كما كتشوفوا هنا. او فير كيكون تري كاربيلي
parfois 1 jusqu'à 4. يعني هذه هي الكاربيل تقريبا، وكيكون تري كاربيل يعني مفرقة 3 بحال هكا. تقريبا هذه هي تري كاربيلي. هذا هو ليتامين. ليتامين هما هادو، هذه تقريبا لا ستركتور ديال لا فلور. هذا هو البيدال، كذا ليتامين، لي سيبال، لي بيتال، اكسيتيرا. الانفلوريسونس ديالها كيكون على شكل اوني بي. انفلوريسونس اوني بي اللي هو كتشرحوا لينا هاد الشيما هادي، يعني كيكون على شكل سيف مثلا. و لا فورميل فلورال ديالها عندنا 3 ديال لي زيتامين الكبار و3 الصغار. حتى لي زيتامين هادو سودي يعني بين قوسين سافودير انهم لاصقين في بعضياتهم. و عندنا 3 ديال لي كاربيل ولا تري كاربيلي، سي بور سا كنقولو تري كاربيلي. الفروي كتكون باي ولا دروب. يعني الفروي مثلا باي هي كتكون عندنا واحد لو تيب شارنو اون جينيرال انديسونس اي كونتونون اون او بليزيور غران لي بيبي. عندنا 3 الانواع في لي بيبيراسي. عندنا البيبير نيغروم، وعندنا البيبير كوبيبا، وعندنا البيبير عندنا اروماتيك ستيمولون. وعندنا النوع الاول كيعطينا تقريبا لو بوفغ نوار، فيه الفلفل الاسود، هو اللي كنستعملوه في الطياب. سي بور سا كنقولوا النكهه ولا كيكون ستيمولونت يعني كيكون حار. هو الفلفل الاسود. كوبيبا هذا كيتستعمل في هذا في التطهير. تستخدم كمطهر ومضاد لانتفاخات البطن. وهذا التطهير معقم بحال هذاك الدواء الاحمر، بحال داك الدواء الاحمر اللي كاين في الفرماسيونات، هو مطهر. وهذا عنده واحد لي بروبريتي بيبر ميتيستيكوم. بيبر ميتيستيكوم هاد لا بلونت هادي كتستعمل في التخدير ولا في مهدئ، يعني كيستعملوا منها المخدر، يعني المخدر يستعملوا في عمليات الجراحية ولا في تهدئ الآلام اكسيتيرا. يعمل المخدر، وهذا هو تقريبا هذه واحد البتيت ريكابيتولاسيون ديال لي باليوديكوتيليدون. عندنا فيهم لا بريزونس ديال عندنا فوي سامبل اربوري، وعندنا فلور غون تاي، عندنا لي سيبال على شكل بيتال واد، وما عندناش لي بيتال ريسيبتاكل فلورال الونجي. وهذا عندنا تقريبا واحد لو مود تريمير في لا فورميل فلورال. واحد لبتيت ريكابيتولاسيون ديال لي بيبيراسي. هرب اربوست اوليان، كيكون في لي ريجيون شود، ريجيون ليسونس ريزان، بروبريتي فeuilles isolées anti-exstipulées. هذا فلور تريمير ابيريونت hermaphrodite en général. الفلور HMLD، لي فلور HMLD هذه معلومة مهمة. ثم هاد الاوفير تري كابيلير تري كاربيلي، فيها 3 ديال لي كاربيل. انفلوريسونس على شكل سيف اون ايبي. الفلور من الفلور كما كتشوفوا. الفروي ديالو كيكون بي ولا دروب. هاد 3 ديال لي زيكزامبل اللي شفناهم. دونك لي زيكزامان كوريجي، مثلا الاسئله اللي كيتعطاو كيعطيك مثلا لوردر ديال ليفوليسيون لي مانغولياس. مثلا كيقول لك دوني لوردر ديفوليسيون بريميتيف فير ايفولوي دي غوند سويفون لوغا سي انو سي. دونك الا شفنا الفيديوهات كاملين تقريبا الاولى لي بريميتيف هي البيغاسي، عاد المانغولياس، عاد اللغه اناناسي. دونك هذا هو الجواب الصحيح. الجواب الصحيح هو دي. وهذا الفورميل ديال الانفلياسي. هذا نورمالمون تشوفوه في الفيديو المقبل، لان هي اللي تابعه هذا. ثم هاد لا كيسيون هادي لا فورميل فلورال راه شفناها و بريزونتي لي بيبيراسيون ديال الباليوديكتيليدون 3 بلس 3 اونتر هذا ايتامين زائد 3 ديال لي كاربيل سودي. دونك هذه هي لي بيبيراسي. Merci de votre attention.